إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وما قل وكفى خير مما كثر وألهى، وإنما توعدون لآت وما أنتم بمعجزين. أيها المسلمون، إن الصراع بين الحق والباطل قديم منذ أن خلق الله سبحانه وتعالى آدم عليه السلام إلى أن تقوم الساعة. وثبات أهل الحق أو فئة ممن هم على الحق ثباتهم على دينهم وعلى ما هم عليه من الحق، وتضحيتهم وبذلهم في سبيل ذلك أيضا واقع في الأنبياء من قبلنا وفي أمة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. وقد قص الله سبحانه وتعالى علينا في كتابه الكريم قصصا عديدة فيها عبرة وعظة لثبات المؤمنين على ما هم عليه من الحق، وفيها ذكر طغيان أئمة الكفر والضلال والطغاة، وما نصر الله تعالى به عباده المؤمنين، وما توعد الله سبحانه وتعالى به الظالمين والطاغين. من ذلك ما قصه الله سبحانه وتعالى علينا في سورة البروج في قصة أصحاب الأخدود. قال سبحانه وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود. أقسم الله سبحانه وتعالى وهو عز وجل يقسم بما شاء من خلقه. أقسم الله عز وجل بالسماء ذات البروج، وهي 12 برجا، وهي منازل جعلها الله تعالى في السماء تنزل فيها الكواكب السيارة التي تسير في السماء بحكمة الله سبحانه وتعالى وقدرته. لها منازل تمر بها وتسير بها في خط سيرها بما قدره الله سبحانه وتعالى. فأقسم الله عز وجل بذلك وهو دال على عظيم قدرته وحكمته سبحانه وتعالى. والسماء ذات البروج واليوم الموعود، وهو يوم القيامة الذي وعد الله سبحانه وتعالى به ليثيب فيه الصابرين الباذلين دماءهم في سبيله، فيجزيهم خير الجزاء ويرفع ذكرهم ويرفع منزلتهم في جنات النعيم. وهو يوم موعود توعد الله تعالى به الظالمين والطغاة أن ينتقم منهم سبحانه وتعالى ويخزيهم
وينصر عليهم عباده المظلومين ويأخذ لهم حقهم في ذلك اليوم الموعود. واليوم الموعود وشاهد ومشهود. والشاهد هو يوم الجمعة، الشاهد هو يوم الجمعة، والمشهود هو يوم عرفة، كما جاء تفسيره عن النبي صلى الله عليه وسلم، قال الشاهد يوم الجمعة والمشهود يوم عرفة. فيوم الجمعة هو شاهد للمؤمنين الذين يحضرون الجمعة ويصلون لله سبحانه وتعالى، فيكون هذا اليوم شاهدا لهم عند الله سبحانه وتعالى، يشهد لهم بالإيمان. والمشهود يوم عرفة تشهده الملائكة ويشهده عباد الله المؤمنين حين يجتمعون في صعيد عرفة، وينزل الله سبحانه إلى السماء الدنيا ويباهي ملائكته بالحجاج ويقول عبادي أتوني شعثا غبرا ضاحين من كل فج عميق أشهدكم أني قد غفرت لهم. فأقسم الله سبحانه وتعالى بهذه الأيام الثلاثة، يوم القيامة ويوم الجمعة ويوم عرفة، وشاهد ومشهود، قتل أصحاب الأخدود، يعني لعن، قتل أي لعن أصحاب الأخدود، طردوا من رحمة الله سبحانه وتعالى، فهم آيسون من رحمة الله. وأصحاب الأخدود هم هؤلاء الكفار الذين أحرقوا المؤمنين بالنار، قتلوا أي لعنوا وطردوا من رحمة الله سبحانه وتعالى. وذلك أنه صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال من أعان على قتل مؤمن ولو بشطر كلمة جاء يوم القيامة مكتوبا بين عينيه آيس من رحمة الله. آيس من رحمة الله، الذي يعين على قتل مؤمن بشطر كلمة يأتي يوم القيامة ومكتوبا بين عينيه آيس من رحمة الله، والعياذ بالله. لا يرحمه الله تعالى ويلعنه وينتقم منه شر انتقام. وهذا فيه تحذير لكل مؤمن أن يناصر القتلة المجرمين ويدافع عنهم أو يبرر لهم فعلهم أو يفوضهم في قتل المسلمين المظلومين. كل هذا من الإعانة على قتل المؤمن ولو بشطر كلمة، والعياذ بالله تعالى يكون آيسا من رحمة الله وموعودا بعذاب الله سبحانه وتعالى. قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. النار ذات الوقود أي النار التي أوقدت بالأخشاب والمحروقات التي وضعت فيها لتزيدها اشتعالا، حيث خدوا أخدودا، والأخدود هو الحفرة في الأرض أو الشق في الأرض، فحفروا حفرا في الأرض وأتوا إلى أماكن منخفضة في الأرض وعمقوها ووضعوا فيها المواد الحارقة، ثم ألقوا المؤمنين فيها ليحرقوهم. النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود، أي قعدوا على الكراسي حول النيران يتلذذون بحرق المؤمنين عياذا بالله تعالى ويشمتون فيهم، فوضعوا كراسيهم على جوانب هذا الأخدود وجلسوا ينظرون إلى المؤمنين وهم يحرقون في النار، فسيحرقهم الله سبحانه وتعالى فيها يوم القيامة في النار العظيمة التي جميع نيران الدنيا من أولها إلى آخرها لا تكون شيئا في جانب نار جهنم والعياذ بالله تعالى، التي أعدها الله سبحانه للكافرين والظالمين والطغاة. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد.
إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. المؤمنون لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، والذين أحرقوا المؤمنين لهم عذاب الحريق جزاء وفاقا من جنس عملهم. أيها المسلمون، جاء في صحيح الإمام مسلم من حديث الصحابي الكريم صهيب بن سنان الرومي رضي الله عنه يروي عن النبي صلى الله عليه وسلم قصة أصحاب الأخدود بشيء من التفصيل والبيان. فصله النبي صلى الله عليه وسلم وبينه أنه كان ملك ممن كان قبلنا، وورد في بعض الروايات أنه كان من أهل نجران، وهي منطقة في جنوب الجزيرة العربية. وموقع الأخدود يعني إلى الآن معروف في منطقة نجران في جنوب الجزيرة العربية. فكان ملك ممن كان قبلنا، وكان له ساحر. هذا الملك كان له ساحر، وإن هذا الساحر قد كبر، فقال للملك ابعث لي غلاما أعلمه السحر. فبعث الملك إليه غلاما ليتعلم منه السحر وليخلفه من بعده ويكون ساحرا للملك من بعده. فكان هذا الغلام إذا ذهب إلى الساحر فكان في طريقه راهب له خيمة على جانب الطريق يعبد الله سبحانه وتعالى فيه. جاء في الروايات أنه كان ممن هم على دين نبي الله عيسى عليه السلام الحق في ذلك الوقت، على دين نبي الله عيسى عليه السلام في ذلك الوقت قبل تحريف النصارى لدينهم. فكان يعبد الله سبحانه وتعالى وحده ويؤمن بأنبيائه وعلى دين نبي الله عيسى. فكان هذا الراهب في طريق الغلاة، وكان الملك كافرا يدعي الربوبية كما سيوضح في الحديث. فكان الغلام وهو في طريقه يمر بهذا الراهب، فجلس عنده فاستمع إليه فأعجبه كلامه، فآمن بالله سبحانه وتعالى واتبع هذا الراهب. وصار إذا ذهب إلى الساحر يمر بالراهب فيجلس عنده، ثم يذهب إلى الساحر متأخرا فيضربه على تأخره. وإذا رجع إلى أهله يمر بالراهب فيجلس عنده، فيرجع إلى أهله متأخرا فيضربه أهله. فشكى إلى الراهب فقال له الراهب إذا ذهبت إلى الساحر فقل حبسني أهلي، وإذا ذهبت إلى أهلك فقل حبسني الساحر. يعني ادعي للساحر أن أهلك أخروك، وادعي لأهلك أن الساحر أخرك. وهذا كذب للضرورة، لأنه يجلس ليتعلم دينه ويتعلم الضرورية من دينه، وكان هذا الأمر رخصة، وهذا مما يستفاد من الحديث. فكان يفعل ذلك. ثم إنه خرجت دابة عظيمة سدت على الناس طريقهم، وصار الناس لا يقدرون على السير في الطريق من هذه الدابة الضخمة التي تؤذي الناس. فقال الغلام اليوم أعلم أمر الساحر خير أم أمر الراهب. فأخذ حجرا وقال اللهم إن كان أمر الراهب أحب إليك من أمر الساحر فاقتل هذه الدابة. فرمى الدابة بهذا الحجر فقتلت الدابة، رغم أنه حجر يعني لا يقوى في العادة على
قتلها، والناس عجزوا عن قتلها بجميع ما عندهم من الوسائل، لكن الله سبحانه وتعالى جعل له هذه الكرامة فقتلت الدابة على يده، فمضى الناس في طريقهم. ثم إنه لما حصل هذا الأمر قصه على الراهب، فقال له الراهب: يا بني إنك اليوم أفضل مني، إنك اليوم أفضل مني، وإنك ستبتلى، فإذا ابتليت فلا تدل علي، فإذا ابتليت فلا تدل علي. فعلم الراهب أنه قد يعني أكرم الله تعالى هذا الغلام، وأنه سيتعرض للبلاء، وأوصاه ألا يخبر عن الراهب. ثم إن هذا الغلام كان من أمره أنه يبرئ الأكمه والأبرص وأصحاب الآفات، فأعطاه الله سبحانه وتعالى هذه الكرامة أيضا بأمره سبحانه وتعالى، فصار يدعو الله تعالى للمرضى فيشفيهم الله سبحانه وتعالى. فسمع بذلك جليس للملك كان أعمى، كان الملك كان له جليس أعمى، فذهب إلى الغلام بمال كثير وهدايا، وقال للغلام: هذا المال كله لك أجمع إذا أنت شفيتني، قد بلغ من سحرك أنك تبرئ الأكمه والأبرص وكذا، وهذا المال كله لك إن أنت شفيتني. فقال له الغلام: قال: إني لا أشفي أحدا، وإنما يشفي الله عز وجل، فإذا آمنت بالله وحده دعوت الله لك أن يرد عليك بصرك. فآمن هذا الرجل، آمن بالله سبحانه وتعالى وحده، فدعا الغلام ربه سبحانه وتعالى، فرد الله على هذا الرجل الأعمى، رد الله عليه بصره. ثم إن هذا الرجل الأعمى ذهب في اليوم التالي إلى الملك وهو بصير، فرآه الملك بصيرا، فقال: من رد عليك بصرك؟ قال: ربي. قال: أولك رب غيري؟ قال: نعم، ربي الله عز وجل. قال: ربي الله عز وجل. فأمر به الملك فعذب حتى دل على الغلام، أخذوا يعذبونه حتى دل على الغلام. ثم أخذ الغلام فعذب حتى دل على الراهب تحت ضغط التعذيب، من الذي علمه هذا ومن الذي عرفه أن له ربا آخر غير الملك. فعذب الغلام حتى دل على الراهب، فأمر الملك بهذا الرجل الأعمى الذي آمن بالله وحده ورد الله عليه بصره، وبهذا الراهب الذي هو معلم الغلام، أمر بهما الملك فنشر بالمنشار من مفرق رأسهما إلى أن انفلق جسد كل منهما شقين، عندما ثبت على إيمانهما بالله تعالى ورفض الكفر رغم التعذيب الذي عذبوا إياه، فقتلهما الملك بهذه الطريقة. ثم إنه بعث بعض جنوده مع الغلام ليلقوه من فوق جبل، فذهب هؤلاء الجنود مع الغلام إلى الجبل، فلما صاروا فوق الجبل قال الغلام: اللهم اكفنيهم بما شئت، فسقط الجنود من فوق الجبل ورجع هو سالما، فدخل على الملك فقال له: ماذا فعل الجند الذين معك؟ قال: كفانيهم الله عز وجل. فبعث معه بعض الجنود الآخرين في قرقور، يعني مركب صغير في البحر، ليأخذوه في البحر ويلقوه فيه،
فذهبوا به، فقال الغلام قال اللهم اكفنيهم بما شئت، فانقلب بهم الكركور وغرقوا جميعا، وسلم هو ورجع سالما. فدخل على الملك فسأله عمن كانوا معه فقال غرقوا. ثم إن الغلام قال للملك إنك لن تستطيع أن تقتلني إلا أن تفعل ما أقول لك، تجمع الناس جميعا وتأخذ سهما فتضعه في النبل وتقول بسم الله رب الغلام، وتضربني فيأتي هذا السهم فيقتلني. فهذه الوسيلة الوحيدة التي تستطيع أن تقتلني بها. وهذا يظهر مدى تضحية هذا الغلام في سبيل نصرة الدين، أنه يريد أن يموت من أجل أن يعلم الناس أن الله سبحانه وتعالى هو الإله الحق. ففعل الملك ذلك وجمع الناس وأخذ سهما وقال بسم الله رب الغلام، وضرب به الغلام فأصابه السهم فقتل في سبيل الله. فلما قتل الغلام الناس علموا بالقصة، وأن هذا الغلام حاولوا قتله بشتى الطرق فلم يمكن، وأنه لما قالوا بسم الله رب الغلام فعلموا أن له ربا هو وحده سبحانه المحيي المميت. فآمن الناس جميعا، كل أهل القرية ما عدا الملك وحاشية الملك وبطانته، فالباقون آمنوا بالله سبحانه وتعالى وحده. قال الناس جميعا آمنا بالله رب الغلام. فقال حاشية الملك قالوا له قد وقع ما كنت تحذر منه وقد آمن الناس. أمر الملك فخدت الأخاديد وأتي وأشعلت فيها النيران وأتي بأهل القرية، وصار يعرض على كل واحد منهم أن يكفر بالله تعالى ويعود إلى دين الملك، وإلا ألقي في الأخدود. فجعلوا يثبتون على الحق وألقوا فيها، فكانت شهادة لهم وعند الله سبحانه وتعالى. وكان في من قتلهم هذا الملك كان فيهم امرأة ومعها غلام رضيع تحمل غلامها، فلما أتوا بها إلى النار وأمروها أن تكفر بالله تعالى وإلا ألقوها هي ورضيعها في النار، فترددت المرأة شفقة على رضيعها، فجعل الله تعالى هذا الرضيع يتكلم في المهد، وهو أحد الذين تكلموا في المهد، فقال يا أماه اصبري فإنك على الحق. فتكلم الغلام وهو رضيع في مهده فقال يا أماه اصبري فإنك على الحق. فهكذا قص علينا النبي صلى الله عليه وسلم نحو مما قاله النبي صلى الله عليه وسلم في قصة أصحاب الأخدود الذين خلد الله سبحانه وتعالى ذكرهم، ثبتوا على الحق وعلى ما هم عليه، وهددوا بالإحراق في النار، لم يثنهم ذلك ولم يضعف عزمهم، ومضوا شهداء إلى الله سبحانه وتعالى. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا وإياكم بما قلنا وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها المسلمون، نتابع جميعا ما يحدث في مصر في أرض الكنانة في هذه الأيام، وهو فصل جديد من فصول الصراع بين الحق والباطل. فالسيسي وأعوانه هم عملاء لأعداء الدين، ويريدون إخضاع مصر، وهي لها مكانتها بين بلاد الإسلام والمسلمين، لتظل دائرة في فلك الغرب وتابعة لمصالح أمريكا وإسرائيل وغير ذلك من النظام العالمي الذي يريدون به إخضاع بلاد
المسلمين لسيطرتهم وتلقي التعليمات منهم. فلما جاء الرئيس المنتخب الحافظ لكتاب الله سبحانه وتعالى وأراد أن يخرج بلده عن هذه التبعية لأعداء الإسلام وأن ينهض ببلده ليكون ذلك يعني نواة للنهوض ببلاد الإسلام والمسلمين واستقلالها عن الدوران في فلك الغرب ومصالحه، فاغتصب الحكم وألغى الدستور المستفتى عليه وعزل الرئيس الذي حاز على غالبية الأصوات وألغى مجلس الشورى المنتخب وتسلط على الناس بالقهر وتلفيق التهم للأبرياء. ثم انتهى الأمر بما وصل إليه من إحراق الناس في المستشفى الميداني في رابعة العدوية وإحراق المسجد بمن فيه، كما يذكر شهود العيان يعني أن المستشفى من 5 طوابق وكان مليئا للجثث، أكثر من 2600 شهيد، بعضهم كان قد استشهد وبعضهم كان مصابا ولا يزال يعالج، وناس من أقارب المرضى رفضوا الخروج وبقوا معهم، فأحرقه بالجميع. الأحياء أحرقوا مع جثث الأموات ليخفي جريمته. ثم بعد ذلك بلغ من الطغيان أنه يرفض تسليم الجثث لأصحابها ولأهلها إلا بعد أن يوقعوا على الأوراق أنهم ماتوا منتحرين أو ماتوا في حادث سيارة أو كذا ليخفي معالم جريمته. لكن الله سبحانه وتعالى شهيد عليهم ورقيب عليهم، فنسأل الله سبحانه وتعالى بعزته وجلاله أن ينتقم من السيسي وأعوانه ومن كل من عاونه ونصره على ظلمه وطغيانه. اللهم اجعل تدبيرهم تدميرا عليهم يا رب العالمين. اللهم اجعل تدبيرهم تدميرا عليهم يا رب العالمين. اللهم اجعل مكرهم السيء يحيق بهم. اللهم انزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم انصر المستضعفين من المؤمنين في مصر والشام وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارحم موتاهم وفك أسراهم واشف مرضاهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا قوي يا عزيز. اللهم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.